اللهم إنا نسألك في هذه الليلة المباركة بأنك أنت الجبار وأنك أنت على كل شيء قدير، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، فإنهم لا يعجزونك. اللهم دمرهم تدميرا واجعل الدائرة عليهم يا ذا الجلال والإكرام، إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر إخواننا وأخواتنا وأطفالنا في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم داوِ جرحاهم، اللهم شاف مرضاهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا رب العالمين.